سلام البنات، صباح الخير. جيتكم اليوم بفيديو جديد، نتمنى يعجبكم كي العادة كما عودتكم. نتمنى من ربي سبحانه يطرح البركة في جميع البيوت وفي جميع الديور ان شاء الله، ومع وليداتنا ومع احبابنا. اليوم مع هادو الطابيات رايحة ترشيهم لي بنتي، على كل حال قتلها نفضي برك تغسل فيهم. لمت الدنيا كنست ولات مع الطابيات. يا البنات انا كون ما نشوفش الصابون والجر والرغاوي راهي ما يعجبنيش الحال. واش هو اليوم قلت لها نمسحو برك، راهي جبدتهم حتى لقيتها تجر فيهم الصابون. يا البنات نجيبو اليوم، والله ما كمل لي يومين ثلاثة يكون خلص. كون جاو يشريوه من جيوبهم ما يحسوا. نقول لها حطي بشوية نروح نلقى ال plafond. لا علينا، المهم تعاون. وهكذا يا البنات التبذير ماشي مليح، ولكن هذه هي دار البنات كما يقولوها، ما مرت ما خلات. هنا يتلم فيهم. هنا هاي خلصت الطابيات يتعصر فيهم. هادو les gants يا البنات والله ملاح، جربتهم ملاح. جبت زوج نقشرو بهم الهندي، انا مضروبة على الهندي، وزوج لبنتي عندها شوية الحساسية في يديها، والله ملي بدات تستعملهم ما شاء الله. هادو les produits chimiques تاني ما لازمش الانسان يقيسهم بيدو. هاي سيحت الدنيا بكل كي العادة والعوايد، انا لازم ندير لهم النهار التبذير هذا. ما يقعدوليش، نجيبهم اليوم 3 ايام 4. مرت سلفي والله عيات تحكم لها القرعة تاع يزيد الشهر، وانا ما خصني تحكم لي سمانه. هذه لازمني ندير لهم عليها نهار، لازم réunion تاع نهار. هنا لافابو يا البنات، ها بينغو شريته ب85,000 يتحك لي به. لا علينا، المهم نلقاها من الضفو. ها ردت الدنيا تشعل. الحاجة اللي ها اني كي ندخل نلقى الدنيا تشعل. شو الميزانية تنفض. ربي حبيبي يجيب لي فيه الخير ويقيم بالكفا ويطرح البركة. هناي مع ال faïence، هاي حكت هاي مع ال faïence. هذا شو يا البنات اللون الاخضر نشتيه في فراشي كي جيت عروسه جبت اللون الاخضر. ال salle de bain كي كنت نبني كانوا في الوقت هذا كيحطوا ال rose، انا الخضر نشتي الدنيا بكل خضرة، نشتي الربيع. منين نلقى الخضوره انا يوسع بالي. هاي هنا النشفه تاع بدلتها انا يوم على يوم نبدل المناشف. المهم كملت الدنيا الله يبارك، يعطيهم الصحة ان شاء الله. وربي يقولوا لي علاه تمدي البنات بزاف يخدموا، ما يخدموش ديما، اللي تخدم اليوم غدوه تخدم اختها. انا بناتي ما راحش يعزوهم خير عليا ونوضهم على الخدمة خير من القعاد والجياحه تاع الفيسبوك وال portable والصحابات. وصيتهم يصاحبوا بعضاهم، الا داروا وحيده زميله هكذا يسحقوها حتى بزاف. راهي الصحبة توضر بالبزاف. ولاحظنا في ناس كبار، في ناس بزاف وضرتهم الصحبة، تكون انت تربي زي وبرازي. ربي يبقي الستر على بنيتاتنا وعلى وليداتنا، ونتمنى من ربي سبحانه يوصلهم ينجحهم ويصح لهم في اعلى المراتب يا ربي. بالنسبة للدخول المدرسي، الميزانية تاع الدخول المدرسي يا البنات يا النساء يا حباباتي، نتمنى الادوات ما يضيعوش، والصاكودوات اللي كان كاينه تاع من الاول ماشي مقطعه تتحك، وشري الادوات فقط، ما تغيرني ما تقولي خرجت la mode الفلان. راهي حقيبة باه تحفظ الادوات ماشي باه نتفاخروا. قادرة انا كيما شريت لبنتي وحده 350 الله يبارك solide في العام الرابع، زدت مدتها لاختها ما شاء الله تشعل، انا نغسل وهي تضوى، لا نزيد نروح نشري قادرة جديدة و fragile. شوفوا واش عندنا واش ما عندناش، كما المآزر واش عندنا واش ما عندناش. والنظافة هي الصح، كي يكون الانسان متول ويشري اللي ناقصو، ما يشريش باه يتفاخر ولا يشري الماركة ولا يشري. حنا نشريو الحاجة اللي خاصنا، même ربي سبحانه. حتى ويزيدو عندنا الصغار الانسان يتفكر خوه اللي ما عندوش. مثلا الكتابات، انا الكتابات كل عام نكتب فيهم ونخبيهم ونحط اللي ما عندهمش. والفو فيا والله، والفو ديما الكتابات نمدهم خير من كنطيشها. علاه ربي ما يشتيش. الانسان كل ما يقتصد ويستحفظ يزيد ربي يجيب الخير، وكي يعود الخير كاين وانا نبدر في يوم من الايام يتقطع. هاي هنا دوشت خوها. البنات مفاجاة، هضرت لكمش باللي من بعد نبدل لكم مفاجاة تاع الخياطة الطرز. انتظروني باذن الله. هذه بنتي قلت لها مازال الحال، هاي تصور، قلت لها خليو الخياطة هي الاخرى. هاي هذه تاع وحده الله يبارك عندها العرس، باذن الله غدوه تجي تديها. هذا الموديل معروف على كل حال. قلت لها بعقلك، هاي صورت. هذه تاني الموديل جديد، حتى شريت الرشمه. نخليكم البنات مع les modèles تاع الطرز، وان شاء الله نفيدوا بعضانا ونحفزوا بعضانا، ومشاهدة ممتعة. خلصنا ال ménage، رانا مع العشاء. هاي هنا بنت اختي، هاي مع البنات الله يبارك نضيفوها. خممت البنات، بديت الساعة بالمرقه، والله ما كنتش مقررة حتى واش ندير. قلبي يقول لي نعيمه وقلبي يقول لي شخيشخه نتاعنا تاع الشرق. من بعد طلعت هبطت، قالوا لي الاولاد بزاف ماما ما درتيناش تليتلي. كانوا عندي زوج شكيرات تليتلي، ومن بعد قلت والله نديرو لهم ما نخليوش في خاطر. حطيت طريف اللحم. انا شتي البنات نشبح اللحم قبل ما ندير الخضرة. هاني نشتي نحطو السناريه، انا لازم ديما حاضره في المراقي تاعي، نحسها تمدقو هكذا، تدير بين الحموضة تاع الطماطم ومع الجزر. الخضرة هذه كثرت شوية بزاف راح تفسد لي، وشوا معليش جات بنينه، ياكلوها كي تعود مع التليتلي في المرقه. هنايا درت طريف اللحم، زدت الطماطم، انا شتي نقصها ونقلي مليح والله ما تبان. ما شتيش نرابي، ديما نقص البصل، نقص شتي نقص، نحس به ما ندمقو كي يعودو مقصوصين خير كي نرابي. هنايا شوية بطاطا، ولادي يحبوا البطاطا، كون الكبار وانا والزوج برك والله شتيها بالسناريه والحمص، وشوية مع الولاد وعندي البطاطا زدتها بالخضره شغل تاع dépannage. هاي هنايا القرعة بعد ما غسلت الروز، الثوم، الخضرة تحب الثوم. المهم تاعنا العشانه وخلاص كيما جا، المهم ناكلو حاجة جديدة سخونة. تاني الثومه كتشوفوا فيا مربي، كانت مهبلتني واحد الوقت فتافيت، هزيتها على فتافيت، هما ما راهمش يربيو، ديما يقصوا ويلوحوا تاع ليهم. الرز. والى الملتقى.